الحمد لله رب العالمين، أعز الإسلام والمسلمين، دمغ الكافرين والمشركين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الغر المحجلين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، اعلموا أن الدين عند الله الإسلام، فالإسلام دين أمن وسلام، الإسلام دين أخوة ودعوة، الإسلام دين محاسن ومكارم، فإن المسلم يعيش في هذه الدنيا لعقيدته التوحيد والرسالة. أخبر سبحانه: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. نعم، نشاهد في كل زمان أن أعداء الإسلام والمسلمين لا يزالون يظلمون، يحسدون، يفسدون، يعاندون، فكأنهم قد ملأوا الأرض فسادا وملأوها ظلما وعدوانا وحسدا وطغيانا، إثما وعصيانا، والله المستعان وإليه المشتكى والمفزع. أخبر النبي صلى الله عليه وسلم: لو لم يبق من الدنيا إلا يوم ليبعث الله رجلا منا يملأها عدلا كما ملئت جورا. الله أكبر. رواه الإمام أحمد رحمه الله. أمة الإسلام والقرآن، أخبر النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم في حديث طويل عن أشراط الساعة، منها فتح بيت المقدس، وهو المسجد الأقصى في فلسطين. عباد الله، بيت المقدس معدن الأنبياء والمرسلين ومدفنهم، أرض الشهداء والصالحين. بيت المقدس مقر الأنبياء ومهبط الملائكة، مقر الأنبياء ومهبط الملائكة، وهو أرض مقدسة مباركة. بيت المقدس أما فيه النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم جميع الأنبياء والمرسلين، فصلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. بيت المقدس مصعد للمعراج. بيت المقدس وضع في الأرض بعد المسجد الحرام بعد 40 سنة. بيت المقدس أحد المساجد الثلاث التي تشد إليها الرحال. نعم أيها المسلمون، روى الإمام أحمد رحمه الله أن الدجال يطوف الأرض إلا 4 مساجد: مسجد المدينة ومكة، مسجد الأقصى والطور، والصلاة فيها مضاعفة. نعم، فلسطين عربية، فلسطين عربية، من بحرها إلى نهرها، من شمالها إلى جنوبها. الله أكبر. حررها الله من الغاصبين. فعن ميمونة مولاة رسول الله صلى الله عليه وسلم أنها قالت: يا نبي الله، أفتنا في بيت المقدس. قال صلى الله عليه وسلم: أرض المحشر والمنشر، ائتوه وصلوا فيه فإن صلاة فيه ب1000 صلاة. أخرجه الإمام أحمد وأبو داود وابن ماجه رحمهم الله. اللهم انصر إخواننا المظلومين المستضعفين في فلسطين، وانصر عبادك المظلومين في كل مكان وحين. اللهم حرر المسجد الأقصى، اللهم حرر المسجد الأقصى من الغاصبين الظالمين. اللهم عليك بالظالمين المفسدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أرنا والمسلمين عجائب قدرتك في فلسطين، في أرض فلسطين. اللهم آمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.